اول كده ما احس ان الجو بدأ يبرد لازم اعمل كيك البرتقال في البيت. بجد من اسهل الطرق اللي بعمل بيها كيك البرتقال. اول حاجة انا هعملها في الخلاط عشان اسهل عليكم الموضوع. هجيب 3 حبات من البيض بدرجة حرارة المطبخ، وهنزل عليهم برشة من الفانيليا او معلقة كبيرة من الفانيليا السائلة. هحط عليها كوباية الا ربع سكر او نص كوباية، وهنزل بكوباية زبادي كبيرة. لو الزبادي اللي عندك صغيرة انزلي باتنين. بعد كده هحط عليهم ربع كوباية زيت نباتي أو زبدة المتوفر عندك، وهحط عليهم كوباية عصير برتقال. هبطن الصينية بتاعتي عادي جدا بالدقيق، لو عايزة تحطي ورق زبدة حطي. وبعد كده هسيبها على جنب. بشرت بشر برتقان كده، تكون غسل البرتقان كويس جدا ومنشفاه. وهحط كوبايتين من الدقيق متعدد الاستعمالات، وهحط عليه رشة ملح، معلقة بيكنج باودر كبيرة. هنزل بالخليط السائل اللي انا عملته في الخلاط، وهبتدي ان انا اقلب بالراحة جدا من تحت لفوق عشان ما اخرجش منها اي هواء. هكون في الخطوة دي مسخنة الفرن على درجة حرارة 180، هتاخد معايا 45 دقيقة بالظبط. من اسهل الكيكات اللي ممكن تعمليها. بجد كان طعمها تحفة. جربوها بالطريقة دي وان شاء الله تعجبكم، واشوفكم تاني على خير في فيديو قريب، وباي باي.